عادي من عينيا ربنا معاك. بقول لك ايه؟ قول. هي اللي كانت واقفه هنا دي مراتك؟ ايوه مراتي. هي خدامه؟ ايوه خدامه على اصوله. على اصوله يعني؟ ايه بتخربش يعني؟ طبعا بيتخربش وبترفس كمان والله. طب روح بقى انت هات لنا شاي نشرب انا واللسطة. لو احتجت اي حاجه نادي قول يا عماد هرد عليك. ماشي يا عماد. ماشي يا باشا. شكرا عمده. يلا يا باشا. حبيبي عمده. في رعايه الله يا باشا. يا رب اخف يا رب يا رب اخف. يا اعتماد اعتماد اعتماد. خير يا مسبت راجل. تعالي يا شاطره تعالي يا حبيبتي. انت خدامه؟ ايوه. طب يلا بقى. يلا ايه؟ يلا بقى. يلا ايه؟ يلا خربشي بقى. وانت كرت شاحن خربشك ايه؟ يلا خربشي زي ما بقول لك. ده انت تلمى بقى. طب تعالي بقى تعالي بقى عشان ايه؟ انا اروح بيها فين دي يا ربي؟ اخدها فين ديك؟ اعمل بيها ايه؟ اعتماد. شرف العيلة بقى في الوحل يا سفلة يا خينة. مش أنا يا أبو العيلة. كنت بتتمرجحها على دراعه يا سفلة. يا عم ما تفهمش غلط. أنا هخرج أروح أجيب السكينة عشان أقتلك عشان أشيل. لا عم تتلاش. أمال أنا أعمل إيه؟ انت مجنون؟ ما حدش ياخدها من هنا. ده ايه ده؟ تعالي يلا بقى يلا ما تتمرقعيش. خلصي بطلي مرقعه. ده انت غبيه قوي. يلا بقى يا وليه. يلا يا وليه. تعالي بقى عشان انا بقى ايه. يلا بينا. تعالي بقى انا هاخدك بقى روح بيك في حته. بس اذبح على طول. اذبح اذبح بس امسك امسك اوعى تهرب منه. امسك ايه يا معلم يا البيت اللي مليان حشرات ده؟ ايه يا معلم؟ مش كنت تستنى تدخن اول ونذبح ونوزع؟ نذبح ايه يا عم؟ ده انا مصطادها بالعافيه يا معلم. انت جاي تعمل لنا مصيبه هنا هلا كده؟ طفشتوها يا معلم. جاي تعمل لنا مصيبه ولا تكون جاي تعمل لنا مصيبه هنا هلا؟ عايز اقتل يا معلم. اوعى تكون جاي تعمل لنا مصيبه هنا هلا. احنا جايين نسرق بشرف لكن تيجي تعمل لنا مصيبه؟ انا بقول لك ايه، مش عايز قلق. عايزين نهرب يا معلم. الواد اصحاب البيت جم والشغالين. امال انت ما قلتليش ليه شغالين هنا؟ ليه الله يخرب؟ ما اعرفش يا معلم. اهم حاجه دلوقتي انا اقول لكم على خطه للهروب. ايوه يا معلم. بس ركزوا معايا عشان انتوا اغبياء. ماشي ماشي. الخطه بتاعت الهروب هنعمل ايه بقى؟ بسرعه بس من يا معلم. نعم بسرعه. الناس بس في البيت. لا ما تستعجلنيش. ماشي. الخطه دي عايزه تركيز. ماشي. احنا هنمشي على طراطيف صوابعنا. مش عارفين يعني ايه طراطيف صوابعنا؟ لا يعني ايه يا معلم؟ طراطيف مش الصوابع بيبقى لها طراطيف كده اهو؟ لو بص كده اهو كده اللي هو زي بتوع الباليه كده اهو. ها ايوه. ما هم بيمشوا ليه كده؟ ليه؟ عشان بيبقى الجمهور نايم تحت. ها تمشي كده اهو على طراطيف صوابعنا. بص امشوا عادي. يلا تعالوا. ايوه يا معلم. دي فكره الهروب يا معلم. استنى ناخد الحاجه. ناخد الحاجه. ناخد الحاجه بسرعه. هات الحاجه بسرعه عشان محدش يعرف. بسرعه هات الحاجه. يلا استخبى يا معلم. استخبى. يلا استخبى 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 استخبى. زينب زينب زينب. كلهم مش موجودين دول. أحسن أسونا سنسونتي. أيوة يا روح قلبي السنسونة. أيوة يا روحي. إيه يا حبيبتي؟ اتأخرت ليه يا حسن؟ مفيش. قابلت وليه هنا اسمها اعتماد شبه الهدهد كده طالع لها بتاع. طب
بقول لك يا حسن، ايه؟ ما تيجي نسيبنا من عيد ميلاد ده ونروح البيت. لا بيت ايه هنا احسن، مش هروح البيت انا. حسن انا مراتك يا حسن. ما انا عارف ان انت زفتتي، انا مش قادر اتخيل وربنا ما قادر اتخيل ازاي يا حسن بتعملي لي كده. وايه الوقفه اللي انت واقفاها دي؟ مش قادر اتخيل سيد صاحبي حبيبي كنا بنلعب مع بعض على القهوه يعمل عمليه ويقلب ويبقى مراتي ازاي؟ ازاي؟ ليه؟ ليه ابو السيد كده؟ في ايه؟ في ايه يا حسن مالك؟ في ايه يا ابو السيد؟ انا مش عارف اتعامل معاك، كل لما اجي اقرب عشان ابوسك الاقي الشنب طلع. الشنب اللي هو بتاع احمد عبد العزيز العريض ده. اقرب عشان ابوسك الاقي دقن طلعت. اقرب عشان ابوسك الاقي مش هينفع يا سيد. وربنا ما هينفع. حسن انا عملت كل ده يا سنسنتي عشان بحبك، عشان اعرف اتجوزك. انت فرحانه وبتتباهى يا سيد بايه؟ يعني انت لو عجبك كلب في الشارع هتقلب كلب عشانه؟ طب انا بحب السحاله هتقلبي سحليه؟ على فكره يا حسن انت مقصر معايا قوي الفتره دي. لا انا مش مقصر، مش لسه جايب لك امبارح مكنه جلت عشان تحلقي دقني؟ انا قصدي ان انت ما بقتش بتعمل لي حاجات حلوه زي الاول. لا يا اختي بعمل لك حاجات حلوه زي الاول. بعمل لك، مش انا اصلا قالب راجل عشانك وعشان نتجوز؟ مش عارف انا ايه الهم ده يا رب، ما انت كنت راجل وانا كنت ست وزي الفل وعسل عسل، ليه نقعد نتشقلب عند الدكاتره؟ طب بقول لك ايه، جبت هديه لبنت زينب؟ اه جبت لها ايه؟ جبت لها ايه؟ جبت لها خاتم ذهب زي السبوع كده. ايه؟ ده كتير قوي. لا مش كتير ولا حاجه، ده خاتم عبيط ب 5000 جنيه. طب بقول لك ايه، بكره تجيب لي خاتم عبيط زيه بفص اهبل. حاضر. اجيب لك خاتم عبيط بفص اهبل من واحد بيستهبل، حلو كده؟ حلو يا اخويا يلا. اتفضل يا سيد. اتفضل، ثانيه واحده يا سيد، ثانيه واحده. ليديز فيرست. محمود انت فين يا محمود؟ اوعى. يا محمود انت فين يا محمود بقى؟ يا راجل بس بقى انت فين؟ قول لي. انا اهو اهو محمود. انا اهو. قفشتك يا بنت اللذينة. يلا فكني بقى. لا مش هفكك، فكك مني. لا فكني يا محمود، انت اللي عليك الدور، انا قفشتك. ما احنا الصراحه ما بنلعبش. امال احنا ايه؟ انا ربتك عشان انت عينيكي وحشه وبتحسدي. ايه انا بحسد يا محمود؟ اه بتقول على مراتك حبيبتك ان هي بتحسد يا محمود؟ اه محمود فكني يا محمود بقى. لا مش هفكك عشان خاطري، فكني. عليا الطلاق منك ما هفكك. انت بتحلف بالطلاق يا محمود؟ وطي صوتك عشان صحابات الفيلا. فيلا؟ هو احنا في فيلا؟ يا ريتني ما اقول. يا لهوي، ده الملك والملكوت، دي الفلة في المنفلة والمحشي استوى في الحلة. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه البرواز الجامد قوي ده؟ وقعت مش مشكلة. شفت؟ بص البقيتة دي باظت، دي كريستال عصفور. الحمد لله لحقتها. مش مشكلة، اللي وراه اجمد منها، اللي وراه مفيش كل. ما لحقتهاش. يا ترى ايه اللي بيحصل؟ ايه ده هما بيقعوا ليه كده يا محمود؟ في ايه؟ بيقعوا ليه؟ ده انا هقول لك ثانيه واحده لحسن الناس هيطردوني. ثانيه واحده. في ايه يا حبيبي يا بس؟ يا نهار اسود. ايه؟ استني كده، مفيش حد هياخد باله. لا يا ولية حرام عليكي، بطلي حسد، عينيكي مدوره ومقوره. حسد ايه يا حبيبي؟ الكلام ده كان زمان. بص انا